نشوف كل الوطن العربي بصاله واحدة قاعدين. هاي المرة الثالثة أجي الأنطاليا. للفرحة عندي 100 طريق. أنا على متن سفينة Stars on Board. أهو ده الجيت ناسيني. شط بحر الهوى غداً 10:00 بتوقيت بغداد على MBC العراق.